مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد، معكم ود نوري كالعادة في réaction جديدة وفازه جديدة وتكتيك جديد. وتوا اخويا جبت لكم ال beef اللي حكيت لكم عليه، فوبيا ايزاك نهار 27 افريل هبط titre سماه ايفر. ايفر للناس اللي ما تعرفوش اللي هو السيد اللي ما يمشيش على ساقيه، ولد راجنار في الفايكنجز، من اكسح المقاتلين اللي جابتهم الفايكنجز. هبط نهار 27 افريل كيف ما قلت لكم، عامل 1,340,000 vues على اليوتيوب، 78,000 j'aime. لازمني قلت ال réact عليه ال beef هذا، خاطر فلان هبط بعده titre وبعده فوبيا هبط ال titre اخر. donc شباب باش تشوفوا beef مزيان على الاخر. نبداو بال réaction هذيا ومن بعدها نجيبوا الرد متاع فلان وبعد نرجعوا للرد متاع فوبيا. ويلا نبداو، ما نطولش عليكم. ما تبخلش على ولد النوري في like، subscribe، فعلك الجرس باش يوصلك كل جديد، commentaire مزيان كيفك، titre في الكومنتات تحبني نعمل عليه réaction. ويلا نبداو، ما نطولش عليكم. طول ال titre 3 دقائق و57 ثانية. ويلا audio، اي beef تنجم تلقاه audio، مكثرية البيفات audio. اسمع، هذا ايفر قاعد يحكي وقت يضربوا فيه بالسكاك. اللي يتفرج في الفايكنج يتخيل في المشهد تو هكا يعني، عرفت؟ مش يضربوا وقتها، يضربوا فيه باللسهم، كان تذكروها الفازة، ايفر يضربوا فيه باللسهم وما جي فيه حتى سهم، عبارة محسن، فهمتها؟ برجولية مشهد اللي يتفرج في الفايكنجز بازرة في مخه المشهد هذاك. واختيار باهي على الاخر الفوبيا ك beef، فهمتها؟ يقتل بلان فوق الطلاق لي جلسنا يلقى القلاق، لي جلسنا يلقى القلاق، عرفت؟ دخله مزيانه ك beef، دخله مزيانه. اسمع اسمع، يقتل بلان فوق الطلاق لي جلسنا يلقى القلاق، دروك fast life تحت قول واو دور ندير كواي جيل كان زهاو. What the fuck was that man؟ برجولية فوبيا ايزاك صاحبي دخلها دخلة مزيان، والله دخلها دخلة مزيان. ركز. قالوا لي وتخاف اذا تعمي ناحية ريكوكو لابسوا البومة راقيد. تكنيك خل تتعاود هذه، خل تتعاود. اسمع اسمع، لي جلسنا يلقى القلاق، عجبتني يلقى القلاق، fast life تحت قول واو دور ندير كواي جيل كان زهاو. قالوا لي وتخاف اذا تعمي ناحية ريكوكو لابسوا البومة راقيد الزوم وسكاتو بحدوري فلا شايفك كوتر وعلال فلو تقسمت على زوج دايرك زلانة باللاب يدخل يزلق حلزون مناقش. ديما فوبيا فازيت اقسم بالله يدخل يزلق حلزون. sinon شباب باش تكتبولي في الكومنتاريات علاش صار ال beef هذايا، شكون بدا. ما نظلموش فوبيا خاطر انا اول titre رياكتيت عليه titre فوبيا، ما نظلموش فوبيا. donc الولاد فسروا لي في الكومنتاريات. فما titre متاع يوبي خويا 11 دقيقة يا bro فيه clash باش نرياكتيو عليه نهار هذاك، باش نحط titre فوبيا، titre يوبي، استغفر الله العظيم. شبيغة نقش تغيط ولا الطبيعة طيح تغيط، نحكي عليك مبلوط هاد المرازيح بالخبيط، كي كان بيك امل محربش كان الاشتع دوب الكانو، ولا بيك نقش مفشش لي يشوفو يريق لسانو، عاود شوف بعيدة جاي بقح الصيدة، عاود شوف بعيدة جاي بقح السيدة. شنو لسن عاود عاود. اللواط هاد المرازيح بالخبيط، كي كان بيك امل محربش كان الاشتع دوب الكانو، ولا بيك نقش مفشش لي يشوفو يريق لسانو، عاود شوف بعيدة جاي بقح الصيدة، كبر لك العقيدة حصل لك ابيضة، غير باباك لي يقول ولد برا معشوق المينورات حبس لك غير باباك لي يقول ولد مرا معشوق المينورات. ايش تتعاود هذي برجولية؟ بتسمع في beef مزيان على الاخر والله، تسمع في clash. انا تو مازلنا ما دخلناش في ال beef هذا، ال clash الاول هو الكل beef، انا ساعات ندخلها في حيط فهمتني، الكل beef، اما هذا clash، clash فوبيا الفلان. وفوريك لسانو عاود شوف بعيدة جاي بقح الصيدة، كبر لك العقيدة حصل لك ابيضة، غير باباك لي يقول ولد برا معشوق المينورات، حبسيك فراك تتكدد ضرب شوارب وتقول بورة، نجرد قليبان مزيان تبان لي المولي تاع زياش، جيب لي في بالك مخير ندخل في كروجي بياش، نتفكرك كي نركب البيتش انا نضرب هي تقول ياس كلها. نتفكرك كي نضرب البيتش. انا ندخل وهي تقول yes. بالله عاود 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 عاود، عجبتني عاود. فرق تكتب ضرب شوارب وتقول بوله، نجرد قليبان مزية تبان لي المولي تاع زياش، جيب لي تبان لي مولي متاع زياش. what the fuck. بالك مخير، ندخل في كروجي بياش، نتفكرك كي نركب البيتش، انا نضرب هي تقول yes، كي هاري بنو يديرو جيش، بالك لتم نقطع لياس، تحشبر يهرب لك الفيلم، خوي تشوف فيك جد وهبي، راسها راس جوزتك رحيم، جاية واد بعتو يا حبي، المريات سالفة انت، طالع لايف تقود عدوه، خاين قال له هاد الخنتا، دارو جاه وقال لي معذور، زيد عقا شفقك النيف، بنامجيك في هاد البيف، في جبدان نقطع الموتيف. What the fuck? What the fuck? What the fuck? باش نسمعوا اقوى beef خويا في الجزائر، باش نسمعوا اقوى خاطر من اقوى الكلاشات يا فوبيا يا bro. تسمع في الموزيكا، تسمع في كيف قاعد يكلاشي فيه. والله كاس، والله كاس على الكلاش هذايا والله. طرارة ومازالني في الرصيف، استمتع راح تنوضوك، البوم فلو تقول كوندور، خاطي الحس اللي عنده لي كوتش، تحب لي ريش شمسي بولدوك، رايس ندير لك انقلاب، في راسك نربط كيكينات، ندير لك انقلاب في راسك نربط كيكيلاب. بابا والله هتكون نسيت والله. كي سوارز نشوفكم بيلات، بالاحمر في غابة نحقر، مليحة تشينا وجهك صفر، جنان ما طاب وناكلك خضر، زرق بفيولي بيدي يقطر، ست الوان وخيط علام، خدمتك ما تقوليش علاش، كي نهضر تشوف الالم، تحب خدمتك ما تقوليش علاش، كي نهدر تشوف الالم. What the fuck. هايدي وبتعرش، كان عاشق قبل ما يسكت، قلبت بيه دوك الباطو، كون الكف يفهم كتيبة، يدير اسمي في درمتو طاتو. تحسو قشتلو والله، دير اسمي في ترمتك تاتو يعملو، تصورها بالله فلان كتب باش نوصفها لكم الاولاد المشهد، باش نوصفه لكم في الوحدة اللي كيفاه فوبيا ايزاك، في الوحدة اللي صار انا منا خاطر انتم تشوفوا ما عليناش، في الوحدة اللي صار فوبيا، في الوحدة اليمين ايزاك، تصورها انت هذيك هو. انا وصفت لكم المشهد شباب والله. شنو لستم به؟ What the fuck والله. اسمع اسمع التكنيك، اسمع. ايه ايه روح روح نو بلا بلا يا وجه دفنا الطبابلة، سيزاريان فوق الطابلة، وكي نتوبو عيون كحلة، كون عطا ربي نديرك جارية بالحبة نبدليا، كان عطا ربي نديرك جريه بالحب نديرك بالي، وملا تكنيك وملا موزيكا وملا clash في الصميم يضرب فيه قاعد هكا يعمل له هكا. What the fuck was that man؟ فوبيا إيزاك يا bro. تربي تقول زانية، تحب طبسي في كل دنيا، كي نتلاقى وما دير سلام، ما دريبلي وما تقول كلام، فاس فاس ما يجو القلام، سقسي الفار بيعدلو الحلام، ما يتلاقاو رجله ولا عطايك شغل انت في صلاة تحديد، كل مرسو ترمي البكاية مرخص وصفر كي حلو تسميل، ما جرحنيش راهو يدير بطماطم، هذا تاع ميكرو جامي يتخاصم، هذا متاع ميكرو جامي يتخاصم. باش تتعاود هذه فاست كيفاش انت اصفر ودرا شنو bro. What the fuck. احلام ما يتلاقاو رجله ولا عطايك شغل انت في صلاة تحديد، كل مرسو ترمي البكاية مرخص وصفر كي حلو تسميل، ما جرحنيش راهو يدير بطماطم، هذا تاع ميكرو جامي يتخاصم، قال بيبليك فاطن ماناش في كازا بلاد القفاطن، توالم الشرقي وتيك توك قبل الصحراء بيسكي، داير في عمرو بيجوك حسب الفونطا ويسكي، حسب الفانتا ويسكي برا قالوا الكازا ومنا ومنا. اقسم بالله بارولين نسيك في خوه والله باري نسيك في خوه اقسم بالله. Sinon شباب من اقوى ما تسمع، من اقوى الكلاشات اللي باش تسمعهم في حياتك، clash فوبيا ليزاك لفلان. من بعديك باش نسمعوا كلاش فلانه ان شاء الله خويا يطلع level اخر زاد. نحب خويا نشيخ على الفازات هذوم، مادام فوبيا عمل لك clash كيف هكاي فلان باش يقوي، مادام فلان باش يقوي فوبيا باش يقوي، مادام فوبيا باش يقوي، باش تولي beef كاسح على الاخر اقسم بالله. تسمع صاحبي، تسمع صاحبي. قبلك تتخدو بزاف شغل في الكون غير انت اللي مسكين، غير شاهد رد بالك تخاف يما يماك وما نشوفك يتيم، الخلوي يما يماك ما نشوفك يتيم. تحسوا بالرسمي ما جبدلوش العائلة الكل. خويا يعجبوني البيفات هكاي يا خويا، يعجبوني الكلاشات اللي هكاي، لا تسب لي امي، لا تسب لي عائلتي، لا تسب لي دارنا، سبني انا. هو هكاك اش عمل juste السيد هذاك، انا عندي مشكلة معاك نسبك كان انت، نمشي فيك كان انت، نكلاشيك كان انت، فهمت الفازة؟ Clash نظيف على الاخر وكسح على الاخر يا bro. جيبوا الكارولين حاب تتبهدل فالامي، خدك من اللعبة وغني حنين، نشبك ويدك فين امي. العشق مليح mais ça dépend، ندير رجليك فوق mes épaules، شوف شحال تحمل les bombes، bitch هنا ونحبس c'est bon، نحبس c'est bon. هكا يعمل له، هكا قاعد يعمل له هكا. ايه What the fuck was this man؟ ان شاء الله تكون عجبتكم شباب ال réaction، خاطر titre كيف هكايا برجولية برجولية، وفيه titre كيف هكايا عملت فيه مجهودي الكل. ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction ولا العظيم، ان شاء الله تكون بالرسمي عجبتكم ال réaction، وان شاء الله نكون عملتها comme il faut، وان شاء الله تكون كملت ال réaction للاخر. والله شباب كسح. Sinon نحبكم على الاخر والله، ولا نحبكم على الاخر. انا بعد ما كنت تتفرجوا فيا بعد راني عملت réaction parfaite برجولي، كان قعدت ذبتك لاخر الفيديو. حبك على الاخر صاحبي. Sinon ان شاء الله تكون كيف ما قلت لكم عجبتكم ال réaction، ما تبخلش على ولد النوري في like subscribe فعلك الجرس باش يوصلك كل جديد. نتعداو لل beef الجاي لل clash نتاع فلان بعد ال titre هذايا بالضبط باش يهبط clash فلان. استنى صاحبي، bye bye.